مشاهدينا في كل مكان، متابعي ومشاهدي قنوات بين سبورتس، أسعد الله أوقاتكم بكل خير وأهلا وسهلا ومرحبا بكم. هنا السيد أحمد بن علي، والذي يعتبر قلعة من قلاع المونديال التاريخي في قطر، هنا وحيث وصلت آسيا إلى حوار كبارها في أغلى وأثمن بطولاتها، بطولة كأس آسيا قطر 2023 بأحلام النشامة التي تطل هنا في مربع الذهب، حيث 20 بأحلام النشامة التي لكرة القدم الأردنية. هنا فرصة ولا تأتي في محاولة بالنسبة لكرة القدم الكورية، فرصة تأتي لمهجومي في هذه المباراة بالنسبة لتشكيلة شمشوني كوريا في هذا اللقاء. في حرس المرمى جو يونغ وو، مباراة يوم الغد أمام المنتخب الإيراني. لا تأتي انطلاقة من جانب لاعب المنتخب الأردني موسى التعمري في اللقطة الماضية. تعمري يتقدم، المرمى يناديك، يدخلون بثقة كبيرة هنا في هذا اللقاء، والتصويبة تأتي لكن حارس المرمى يتصدى في أولى الكرات. كلية تنفذ عالية خطيرة أردنية راسية. الذين توافدوا كذلك على السيد أحمد الملعب. إحسان في كرة من هذا المكان، تصويبة قوية لكن إلى خارج الملعب. نعم، يا له من أداء ويا لها من أجواء هذا اللقاء مع الضغط الأردني الذي شاهدناه مع إلى خارج. تأتي لمصلحة المنتخب الأردني. موسى راح، موسى تقدم لكن تدخل كان موجود وبالتالي خطأ. حذاري من مهاراته، حذاري. ما زالت يزن عرضية لكن هنا أردنية. الله، كاد أن يفعلها. الأردن أخطر على مستوى الدقائق الماضية. نعم، إلى الصوت سجل الصوت. لعب سيول يونغو، حولها إلى خارج الملعب. سعيدة اللاعب هوانغ تشان، وصلت بعد المنتخب الإيراني. كرة منقولة طويلة لكن التغطية موجودة، فرصة ما زالت والتصويب بعيدة. مرت بالسلام، مرت بالسلام كرة اللاعب لي كانغ إن، وتزيد التين الإقصائيتين. هذا فيما مضى. بعد ذلك عرضية يا روبن هود. الله الله، خطيرة كانت، قريبة كانت، يهتفون يا موسى يا موسى يا موسى. أوه، خطيرة كانت، قريبة كانت فرصة الهدف، لكن الكرة مقطوعة عن طريق براء إلى حارس المرمى جو يونغ وو. بعد ذلك وصلت عرضية ترسل. ما أجمل القائم الأيسر، ما أجمل أن يقدم لاعب النشامة هنا في هذا اللقاء. عن طريق سيول يونغ يلعب له كرة عالية. حداد لديه كرة في وسط الملعب، تدخل كان موجود من اللاعب الكوري في اللقطة الماضية، تدخل على القائم فيها لي كانغ إن، يريد أن يسدد من هذا المكان. كرة منقولة من الطرف الأيمن، عرضية ميل وصلت إلى إحسان، عرضية تصويبة لكن إلى خارج الملعب. يزن أو يزن ركنية تنفذ في القائم الأول، والإبعاد من عبد الله جو يونغ في مباراة اليوم. لا تحد. الله، ما زالت فرصة مستمرة لكن بتعود يا يزن يا يزن يا يزن يا يزن يا يزن يا يزن في لقطة أخرى. في سيول ينقل الكرة في اليسار، بعد ذلك عطى الحكم وقت محدث بدلا من الضائع. لدينا كرة منقولة طويلة في الطرف الأيسر. حذاري حذاري حذاري. أوه مرت بالسلام، مرت بالسلام كرة لي كانغ إن. حلما مبكرا على مستوى الشوط ايمن، وصلت الى احسان حداد، عرضيه اورتا، كره من اليمين، عرضيه ترسل عاليه لكن سهله، سهله الى يزيد، سهله الى ابو ليلى الكره الماضيه. نعم، كانغ ان، كره من سون، لكن سون باعتباري انه صاحب موسى. يا موسى، هذه جول. الله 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 الله، اصنعوا التاريخ واكتبوا المجد بهمة النشامة، فهناك في تاريخ مكان ينادي تعال يا أردن تعال. الأجواء هنا أجواء خرافية صورة، لكن حذاري الآن. تقدمتم، أنتم جمال، أنتم إبداع، أنتم روعة التي تنادي بدلا عن الألسن. استمعتم إلى أصوات المشاهد. مرضي باتجاه موسى التعمري في كرة، وحينما يتقدم هذا الكوري منقولة كرة داخل منطقة الجزاء، خطيرة كانت لكنها إلى خارج الملعب. إلى خارج الملعب إلى ركلة مرمى. الكرة من الطرف الأيمن، لكن برافو برافو، هدف آخر يا أردن. ماذا لو تسجل موسى؟ هي يا تعمري، أرحنا أرحنا يا تعمري، خطيرة قريبة كانت فرصة الهدف. التنفيذ، يرسل كرة عالية خطيرة أردنية، أرحنا يا موسى، هي هي الله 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 الله، إنه بطل الحكايات الكبيرة ابن الأردن، إنه بطل الحكايات الكبيرة. نعم عيش وما يعيشه المشاهدون، لكن هناك كرة كورية ستأتي أردنية، لكن الله يا له، تحولت إلى خارج المنتخب الكوري. هنا التمريرة، بعد ذلك التغطية مصلحة منتخب كوريا لي كانغ إن. صمد في الأيسر من جديد، عرضية لكن عبد الله نصر، محاولاتهم وهذه واحدة، لكن الله يا محمد يا أبو موجودة في اللقطة الماضية.